وبركاته. شلونكم شباب؟ وياكم Legend Home قناة Smart World IQ. اليوم بهاي الحلقة راح اراويكم unboxing الكاميرا Canon PowerShot SX 50. مواصفات هاي الكاميرا 12.1 ميجا بكسل، وال zoom مالتها 50 x، حجم الشاشة 2.8 LCD، طبعا full HD 180. نبدي بسم الله. افتح الكاميرا، اول ما تفتحوها راح تلاقون ورقة ضمان وبدايتك getting started ودليل المستخدم، طبعا باللغتين الإنجليزية واليابانية، وحاملة للكاميرا، غطاء للعدسة، والبطارية، وهذا wire الشحن، والشاحن، وهاي هي الكاميرا. هذا الفلاش والشاشة تقدرون تحركوها 180 درجة. ومن هنا توصيلة ال USB وال HDMI، high definition multimedia interface. واذا سماعة تحبون حطوهم الكاميرا. وهاي هي اوضاع التصوير، auto وال HDMI وال SCN ووضع الفيديو، خليه على auto. وتركيب البطارية من هنا، نركب البطارية. بسم الله. مثل ما تشوفون ما شاء الله واضحة. طبعا نختار اي وضع نريده التصوير. هاي من هنا اذا تريدون تحبون تطبون على الصور الملتقطيها، من هنا المسح الصورة، هاي التسجيل الفيديو، ومن هنا الزوم مثل ما تشوفون، ومن هنا هاي الدقمة التقاط الصورة. طبعا راح اراويكم الوضوح على شاشة الايباد. هذا الوضوح يطلع لنا شاشة الايباد. وهذا كل شيء، ان شاء الله راح تشوفون كل جديد ويانا. كان وياكم Legend من قناة Smart World IQ. مع السلامة.